الناس اللي باغيين يجيو يتقداو التمر، هي هذه الوقيته، جاو قبل رمضان لا تلقاو الدنيا خاويه. وهي التمر، تبارك الله، شوف التمر قداش، اللهم بارك. شوف شوف، يعني اي حاجه، تونس، ليبيا، الدير، اي بلاصه. وشوفوا لي خير ديال البلاد، تبارك الله، خير مولانا هنايا، اللهم بارك. 40 درهم، حنا راه 40 درهم. بالنسبة لهذا الفيديو هذا، ضروري ضروري اللي بغى يجي راه خصو يشد طاكسي يجي درب ميلا. عقلوا عليه، درب ميلا، درب ميلا، تبارك الله، راه كيبيعوا البياسه وكيبيعوا الجمله. الناس اللي باغيين التقسيط والناس اللي باغيين الجمله، راه كلشي كيبيع. وهذا الفيديو هذا خاص المغاربة توصلوه للشعب كله، الشعب المغربي، باش كلشي يستافد من هذا الفيديو. راه هاد الصف راه شاد من لهيها حتى ليه، يعني تقريبا واحد 300 محل اللي كاين، 300 محل، راه اللهم بارك، راه جميع انواع التمور كاين. وبالنسبة لي هذه الوقيته، للناس اللي باغيين يجيو يتقداو التمر، هي هذه الوقيته، جاو قبل رمضان لا تلقاو الدنيا خاوية شويه. وراه كيف قلت لكم، التمر راه شوف بحال هذا، راه انواع واشكال ديال التمور كاين. التمر كيف ما بغيتوه كاين. وهي التمور، التمر تبارك الله كاين. هذه شحال كتبقى؟ قلتي 42؟ 42 درهم. 42 درهم كيلو، 5 كيلو. 5 كيلو هذه الجزائرية. بلاتي بلاتي بلاتي. شحال كتبقى هذه؟ بلاتي. هذيك 85. 85، 2 كيلو. بلاتي بلاتي. هانتي كاين هذا حتى هو. هذا شحال قلتي لي اخويا؟ 120. 120 درهم. كاين شي جزائرية مليحه؟ شوف الكرتونه ديالي. جزائرية مليحة كاينه. كاينه. هو 120 درهم كيلو، فيه 2 كيلو، هذه فيها كيلو، 120 درهم. هاهي كي كتجي، تبارك الله، شوف التمر قداش، اللهم بارك. شوف شوف، تبارك الله، هذه التمر مجهول، تبارك الله. شوف شوف قداش، هذه قد صبعي. واللوز عاوتاني، شوفوا كاين ما يدار. والناس اللي كيقولوا ما كاينش اللي كيبيع التقسيط، ها هو هذا كيبيع التقسيط. هذه كتبقى معاك 120 درهم، 120 درهم، حاجة زوينة. ها هو هذا، شوفي هذا شحال كيبقى هذا الكيلو؟ هذا 80 درهم. 80 درهم الكيلو. كاينه 120. هي باكية فيها 2 كيلو. واش يعجبك هذا؟ هذا 80 درهم. كاين شي حاجة؟ كاينه شي qualité اللي 120. ها هي ديال كيلو 120 درهم. شوف تبارك الله، التمر مجهول، اللهم بارك. التمر قداش، شي حاجة مليحة. هادي ديال البلاد هادي، اللهم بارك. 120 درهم بالنسبة لهادي، والآخر راه داير 80 درهم الكيلو. أنا ناخد هاد ديال 120. أنا صديقي اجي تفاهم معانا، اجي. شحال تخلي لي اخر ثمن؟ شوف. شوف اللي مخلصة راه في ال comptoir، شوف الا كان شي اللي مخلصة راه في ال comptoir، الا كان شي بغى ينقص راه غادي ينقص. ينقص ليا هو. شوف راه بغى يخلي لنا 100 درهم. صديقي شي ثمن زوين لهذا. هاي سير سير، شي 100 درهم ما مسلكاش، 100 درهم. وراه تبارك الله كاينين انواع ديال التمور كاملة، يعني اي حاجة، تونس، ليبيا، الدير، اي بلاصة راه كاين التمر ديالها. انا بغيت كلشي يجي لهاد القنت هذا باش تعرفوا هادشي اللي كنقول لكم شنو راه هادشي. يعني اي تمر راه كاين، راه تبارك الله التمور هنا ها مشتي ورخا رخا، راه كيبدا من 14 درهم. وشوفوا لي خير ديال البلاد، تبارك الله، خير مولانا هنايا، اللهم بارك. هاكشي شي انواع ديال التمور عمري ما كاين. هادشي ديال البواطه حتى هو، هذا ديال البواطه راه دايرين فيه التاريخ 2024 2026. هذا تمور سكري. هذا ديال التمر. الله ساتنسى غير كنا. ما عندوش عبلات يخرجوا عن اعطيني عتقيق نكمل انا معاك. يلا تونس. هذا المجهود ديال الاردن تاعك. ديال تونس هذه بالنسبة لتونس. حاجة غنقادو نضربها في transparent direct على اربعة ونهالي غنضربها في transparent direct، غنعاود نحطها في transparent دابا نصوب. صاحبي شحال دايرة هذه؟ صديقي شحال دايرة هذيك اللي كتمشي؟ خويا هذيك هذه 65 درهم. 65. ها هي 65 ديال تونس هذه. 65 درهم. ها هي معسلة زوينة كبيرة. اللهم بارك، زوينة هادشي هذا، اللهم بارك. بالنسبة لهادي 80 درهم فيها 2 كيلو، 40 درهم الكيلو. والتمر زوين، هذا تمر مليح هذا تبارك الله. هذا سميتو عائشة. بالنسبة راه غادي ينوضوا شي وحدين يبداو يقولوا لك لا راه حكا راه ما كتبعش ال détail، ما كتبعش التقسيط. انا كنقول لكم من هنا على حسابي، الناس اللي باغيين يجيو يتقداو غير يجيو، راه كاينه العطريه، كاين التمر، كاين الشريحة، كاين اي حاجة، اي حاجة مختصة بالتوابل راه كاينه. صديقي التحميره شحال دايرة؟ صديقي صاحبي هو صاحبي. بالنسبة للعطريه هي راه كاينه العطريه. التحميره شحال دايرة؟ التحميره 40 درهم. التحميره 40 درهم. الله يبارك، هادشي راه رخيص هنا. اللهم بارك. الله يرحمه. تقداو الدار الزنجلان. هذا شحال داير الزنجلان؟ اللي رخيص، اللي رخيص. 40 درهم. 40 درهم. هذا ولا هذا؟ هذا بحال هذا. 40 درهم. جوج 40 درهم الكيلو. تمام مزيان، تمام مزيان، تمام مزيان. اللهم بارك، راه كاين تبارك الله. هذا العام هذا انا بان لي اكثر من الاعوام الاخرى، بان لي التمر موجود، التمر جميع انواع، يعني اي طبقه. الناس اللي باغي الرخاء راه كاين الرخاء، اللي باغي الغلا راه كاين الغلا، يعني كيف ما بغيتي. بالنسبة للتمور راه كاينين التمور كاملين، اي نوع ديال التمر راه كاين. بالنسبة للمشماش ها هو. كاين برقوق. وفاش كيعجبك هنايا كاين التنوع، يعني كاين تبارك الله ما يتخاد، تبارك الله راس العام موجود. تبارك الله. هنا نبقى نقول لكم تبارك الله حتى الغدا. والموبيل قسم. يا عمي. اللهم بارك. كنا بيضة قال لك. تشريحة كاينة. سكري 100.